قناة أجيال الهدى تقدم الإمامة. السلطان نعمان والأمير لقمان. كان للملك الصالح ولدان جميلان، رزق بهما بعد سنوات من زواجه، وبعد أن يئس من الإنجاب واستبد الخوف به وبأهل المملكة من ضياع الملك وانتقاله إلى سلالة أخرى قد لا تكون صالحة، راح الملك الصالح يعتني بولديه عناية فائقة، وهو شديد الفرح بهما، يجلب لهما أحسن المربين وأشهر المدرسين والحكماء، فقد أراد أن ينشأ ولداه أحسن نشأة ويبلغ الكمال الإنساني من خلق وحكمة ودين وصلاح قبل أن يبلغا مبلغ الرجال. وحينما بلغ نعمان 12 من العمر، كان أخوه لقمان يبلغ 10 سنين من العمر، وبدأ كل واحد منهما يكسب شخصيته ويتميز عن الآخر بميزات يختص بها. ففي حين أخذ نعمان يميل إلى اللعب واللهو والتهرب من الدرس، راح لقمان يواظب على دروسه وتعليمه بجد وحرص، وصار يميل إلى مساعدة الناس والفقراء الطيبين، ويرغب أن ينال كل إنسان حظه من العلم والثقافة. فاختار رفاقا له من الفقراء والنبلاء صادقي المشاعر ذوي النية الحسنة والأخلاق الكريمة، وصار يعلمهم ما يتعلمه من الحكمة والمعرفة، ويقاسمهم كل ما يحصل عليه من هدايا ولعب وأشياء ثمينة. في حين اختار نعمان أصدقاء أشرارا لا يعرفون من الدنيا سوى اللعب واللهو والاعتداء على غيرهم من الضعفاء، وحتى لعبهم لا يفرحون به إلا عندما يتسببون في أذية الغير وإزعاج الناس. وكان الملك يراقب تصرفات ولديه ويتعجب من أمر نعمان كل العجب، وهو في حيرة وألم شديدين. وحينما فشلت كل المحاولات لجعل ولده نعمان يعود إلى الاستقامة والتقوى ويعزف عن الفجور والطغيان، وبعدما استعان بكل الحكماء والمصلحين ولم يجن سوى الخيبة، عمد إلى عقابه بكل الوسائل على كل عمل سيء يأتي به، ولكن كل ذلك لم يجد نفعا. وكان لقمان يتألم كثيرا من أجل أخيه، ويدعو الله أن يعيده إلى صوابه، لكن الشيطان كان قد استحوذ عليه، وكانت آلام الملك الصالح التي تسبب بها ابنه نعمان قد أخذت تؤثر في صحته، وبدا الشحوب واضحا على وجهه من أثر الأزمة، فهو لا يعلم ماذا يصنع بهذه المصيبة. فالقانون والعرف الذي درج في المملكة يقضي أن يكون الابن الأكبر ولي العهد، ويكون الابن الأصغر وليا للعهد من بعد الابن الأكبر، والملك الصالح لا يستطيع تغيير هذا القانون الذي عمل به آباؤه وأجداده، وهو الآن قلق جدا على مصير المملكة من بعده، وعلى ما ستؤول إليه حينما يتسلم نعمان الملك بعد وفاته. وفي هذا الوقت كانت حالة نعمان تتردى من سيء إلى أسوأ، حتى صار يكره أخاه لقمان ويحسده لما له من سمعة حسنة ومحبة من الجميع، فصار يكيد له
ويدبر له المكائد ليشوه سمعته، فيرسل بعضا من رفاقه السيئين مثله لكي يشكو لقمان لدى الملك، ويدعوا أنه اعتدى عليهم أو سلب متاعا لهم. لكن مكائده سرعان ما كانت تنكشف، واستمر الحال على هذا المنوال. وكلما مر الوقت ازداد الأمير نعمان سوءا، واستمر الأمير لقمان في الصلاح والكمال. وازدادت حالة الملك تعسا وحزنا، وقد يئس من إصلاح ولي عهده الأمير نعمان، وأخذ المرض يشتد عليه، والحزن على مصير مملكته يزيد من مرضه، حتى فارق الحياة وفاضت روحه من شدة التأثر والكمد. وعم الحزن كل المملكة، وراح الناس يتذاكرون مآثره الحميدة وعنايته بالفقراء والضعفاء، وفي نفس الوقت يتخوفون من حكم الأمير نعمان، ويتوقعون المصائب والنكبات التي ستنزل بالمملكة في عهده. وبعد انقضاء أيام الحزن السبعة، تم تنصيب الأمير نعمان ملكا، ولبس التاج، وباشر أعماله كما توقع الناس، فسلم أصحابه ورفقاء السوء الذين كان يعاشرهم المناصب المهمة في الدولة، وشيئا فشيئا صار يقيل الوزراء الصالحين وينصب مكانهم أصحابه وأصدقاءه، وهؤلاء بدورهم يستولون على السلطة ويأتون المنكر والظلم. كل هذا والأمير لقمان الذي أصبح ولي العهد يراقب ويتألم، وتأتي إليه جموع الناس وتشكو له ظلم أخيه، ويرون له الجرائم الشنيعة التي يرتكبها أخوه السلطان وجهاز الحكم الذي أصبح زمرة من الأشرار، إذ يسرقون قوت الشعب ويعيثون فسادا بمقدراته. لم يكن بوسع الأمير لقمان أن يفعل شيئا سوى أن يحتج على أخيه وعلى تصرفات زمرته الحاكمة، وكان السلطان نعمان يضيق ذرعا بأخيه وباحتجاجاته المستمرة وبتجمع الناس حوله، وكان دائم التفكير بطريقة يتخلص بها من أخيه الأمير لقمان. فجمع حاشيته ومستشاريه وأخبرهم أنه في هم وغم بسبب الأمير لقمان وما يشكله من خطر، فهو دائم التحريض على أوامر السلطان ودائم الاعتراض على أعمال الوزراء. ثم قال: هيا اسعفوني بالرأي. ماذا أفعل وقد بات أمر أخي يؤرقني كثيرا؟ فاختلفوا في الرأي، منهم من قال إنه ولي العهد ولا يمكنك أن تفعل له شيئا، ومنهم من قال إذا أردت أن تعاقبه أو تسجنه فما عليك إلا أن تغير القانون، ومن ثم تجرده من ولاية العهد، وبعدها تفعل ما يحلو لك. وقال ثالث: ما عليك يا سيدي السلطان إلا أن تبعث له من يقتله خلسه. وهنا صمت السلطان فترة طويلة وهو يفكر بالأمر، ووجد أن أفضل حل هو الثاني، حيث أنه سيضرب عصفورين بحجر واحد: أخاه فهو سيجرد من ولاية العهد، وفي نفس الوقت يتمكن من جعل ولده في ولاية العهد، بذلك يكسب الملك إلى الأبد. وأخذ يعمل بكل ما أوتي من قوة لإزاحة أخيه عن ولاية العهد، ولم يجد إلا طريقة واحدة، وهي أن يثبت للناس أن أخاه إما مجنون أو شاذ أو به عاهة، وبذلك يتمكن من نزع الولاية منه.
لكن هذه الطريقة صعبة وما من سبيل إلى تحقيقها. أما الأمير لقمان فكان أيضا يسهر الليالي ويفكر ويبحث عن طريقة يزيح بها السلطان ويخلص الناس من شره ومن البلاء الذي نزل بسببه. وكان يقول لأصحابه وللصالحين من أهل المملكة في السر إنه يتوجب عليهم أن يرفضوا حياة الذل والهوان ويسعوا للعيش بعزة وكرامة. لكن الجميع كان يخاف بطش السلطان نعمان وقوته. وكان للأمير لقمان صديق اسمه سالم، وهو من الذكاء والفطنة بمكان، وله عقل راجح ومميز، وهو خطيب بارع، وكان يلازم الأمير كل الوقت، وهو بمثابة المستشار الأول والرفيق الدائم. وهما يفكران سويا ويتشاركان الأفكار، وقد اتفقا على عدم السكوت عن أفعال السلطان نعمان، وأنه يتوجب عليهما ألا يبقيا مكتوفي الأيدي، والواجب والدين يحتم عليهما أن يتحركا بسرعة. فقال سالم: اسمع يا أميري، لماذا لا نجمع الشباب من أصدقائنا ونؤلف فرقة منهم تلقي عليهم الدروس وتثقفهم ليكونوا واعين يقومون بواجبهم الجهادي ضد جور السلطان؟ وافق الأمير لقمان، وبادر فورا للاتصال سرا بمجموعة من الشباب المؤمن الرسالي، ودعاهم إلى اجتماع في منزل أحدهم بعيدا عن أعين جواسيس السلطان الذي كان يراقب تحركات أخيه لقمان بكل دقة. وفي منزل أحد الشبان الريفي المتواضع اجتمع نحو 20 شابا ممن يفضلون الجهاد على القعود والاستسلام لظلم السلطان، وكانوا شبابا أقوياء مؤمنين رساليين. وقف سالم يخطب فيهم ويقول: لقد أمرنا الله أيها الكرام ألا نقبل بالظلم والذل، ويجب أن نثور على السلطان الجائر، فنحن مؤمنون بالله تعالى وبالتوحيد والنبوة والإمامة والعدل والمعاد، ومن يؤمن بأصول الدين يجب أن يعيش بكرامته التامة غير المنقوصة. فقام الأمير لقمان ووقف إلى جانبه يشاركه الحديث: ولا يفوتنا أن الإمامة هي من أصول الدين، وأصول الدين كالسلسلة لا ينفك بعضها عن بعض، ولا يتم الإيمان إلا بالاعتقاد بالإمامة. فكما أن النبوة لطف إلهي والنبي مرسل من الله، كذلك الإمامة، فالأوصياء من الأئمة 12 وهم معينون ومختارون من الله على لسان نبيه، لأنهم يحملون شعلة الإسلام من بعد النبي، والتي يجب أن تبقى مضاءة متوقدة إلى يوم القيامة. والإمام معصوم من الخطأ والنسيان كما هو النبي، ويريد أن يتم نوره ولو كره المشركون. فالأئمة هم الذين يكملون تبليغ الرسالة من بعد النبي، ولهم ما له من الولاية العامة على الناس، وطاعتهم واجبة مفروضة كما الرسول، وعليهم إدارة شؤون الناس ومصالحهم، وإقامة العدل ومحاربة الظلم. وعاد الأمير لقمان إلى الجلوس، فقام سالم وأكمل: وعلى هذا فالإمامة هي استمرار للنبوة، ولا تموت الرسالة بموت النبي، وتأتي الإمامة بالتعيين من الله سبحانه وتعالى، وليس بانتخاب ولا اختيار من الناس، فنحن الآن بقيادتهم ونقتدي بهم، فلا يجوز أن يخلو عصر أو زمان من إمام مفروض واجب الطاعة ومنصب ومعين من الله تعالى على لسان نبيه. فالله يقول: لكل قوم هاد يهديهم إلى الصراط المستقيم. وما من أمة أو عصر أو زمان يخلو من الرسول أو وصي الرسول وهو الإمام، وإن من أمة إلا خلا فيها نذير.
إلى آخر الزمان، والإمام معصوم من الخطأ والنسيان كما هو النبي. فقام أحد الشباب وقد زاد حماسه للجهاد بعد سماعه هذا الكلام من سالم والأمير لقمان، فقال: إذن يجب علينا أن نعد العدة للثورة على السلطان. وقام ثان وقال: يجب أن ننظم أمورنا ونشحذ أسلحتنا. فأيده الجميع بصوت واحد: أجل أجل. فقال الأمير: يجب أن نكون رساليين نحمل شعلة الإيمان.